أو صباح الخير عليكم ميمتي، وصباح الخير عليك يا اختي. واش راكم يا البنات؟ واش راكم يا الزينات؟ ان شاء الله تكونوا بالصحة ولهنا ان شاء الله نتوما ووليداتكم وخياتكم وامهاتكم. يا اخواتاتي نتهلاو في هذوك الامهات اللي مازالوا والديها عايشين، تنتهلا فيهم وتحطهم فوق راسها. هذوك هما اللي بابان نربحوا، هذوك هما اللي رايحين يدخلوكم للجنة يا البنات. نتهلاو في والديكم، نتهلاو في والديكم. اللي عندها ميمتها مازالت حيه تنتهلا فيها، واللي عندها باباها مازال حي تنتهلا فيه، واللي راهم ميتين نقول لك واش ديري ميمتي؟ صلي وادعي وصدقي عليهم، وادعي لهم بالدعوة، وادعي لهم بالرحمة، وادعي لهم ان شاء الله ربي يكونوا من اهل الجنة. وهذاك مكان الحبيبة الغالية. هنا كما راكم تشوفوا حبوباتي، اليوم جيتكم بروتين وجبتكم الروتين تاعي هذا راهو متنوع، راه فيه كيما نقولوا حنا غسيل، فيه مفيض. واش راح ندير البنات؟ رايحة نخرج صدقه على داري وعلى وليداتي وعلى بابا ربي يرحمه، وان شاء الله يرحم كامل موتانا، وان شاء الله كيما نقولوا حنا يكونوا من اهل الجنة ويكونوا راضيين علينا. وكيما نقولوها حنا يا البنات، واش نديروا في الدنيا هذه؟ واش راح نديروا؟ هذه حوايج راهم كيما نقولوها تاع سيدي ربي سبحانه. الموت هذه راهي كي تجي هكذا وفجاة وذاك، واش العبد واش يدير؟ يتقبلها ويقول كما قالها الحمد لله، وان شاء الله ربي يصبرنا وكما نقولوا حنايا ويعطينا صحيحتنا، ويكونوا والدينا برك داعينا دعوة الخير، وهذاك ما كان مدين منهم دعوة الخير وهذاك ما كان. واش نقول لك اخويتي؟ واش نقول لك يا الحبيبة؟ مادامك مازلتي كيما نقولوها في الحياة وعندك اوليداتك وعندك دارك، نوضي حبيبتي، ساعة ديري صدقه، ساعة خرجي معروف على وليداتك، وصلي صلي يا الحباب، صلي وادعي ربي سبحانه. الدنيا هذه راهي كيما نقولوها احنا راهي فانيه. شوفوا زهينا، شطحنا، غنينا، درنا كيما نقولوها، ضحكنا، لعبنا، واش راح نديرو دوك؟ الدنيا هذه لازمنا العبد يروح ويتوب يرجع لربي سبحانه. درنا الحوايج كيما نقولوها حنايا، فرحنا، شطحنا، ردحنا، ما خلينا ما نديرو البنات. العبد هكذا هكذا، بصح ما تدوم لك غير طريق ربي، راهي ما تدوم لك غير الصلاة، ما تدوم لك غير كيما نقولوا احنا تحطي سجادة وتدعي ربي سبحانه. هذيك هي اللي رايحة نلقاوها، وهذيك هي اللي رايحة. ام الزهو والضحك والدنيا هذوك راهو فاني. المهم يا حبيبتي واش ديريتي؟ surtout مولات النية، مولات النية هذيك اللي راهي مدايره النية في العباد، وكما نقولوها حنايا قاعدة في نصهم ودير روحها ما على بالهاش، واللفعات دايرين بيها يقرصوا فيها من الجناب من الظهر، وهي دير روحها خلي ندير روحي ما نفهمش، ندير روحي ما على باليش، ندير روحي كيما نقولوها حنايا نضحك معاهم وندير روحي ما فهمتش، نعقبها شغل ضحكه. لا لا حبيبتي، نوضي نفضي الغبار على روحك، ونوضي نحي كيما نقولوها حنايا الفاعي هذو من حياتك. وهي ما راح تسلكها غير النية، النية اللي رايحة تسلكها. بصح العبد ما يخليش روحه للذل، ما يخليش روحه ينذل بزاف، ما يخليش روحه حتى يولي يتحقر، ما يخليش اللي يوليو يهضروا له في ظهره، ما يخليش روحه حتى يولي كيما نقولوها حنا عن الشافه بين يدين العباد. لا لا، ديري قيمة لروحك ونوضي عيشي حياتك، قومي بدارك، قومي براجلك، صلي صلاتك، عيشي حياتك. ما كيما نقولوها حنا نقصي العباد من حياتك، نقصي هذو تاع الفاعي، هذو تاع الفتنة، هذو اللي راهم يرطبوا لك في الطريق وفي ظهرك يقصوا لك، هذو كل نحيهم حبيبتي. واش نقول لك؟ شوفي في الدنيا هذه ننفضيهم كيما ننفضوا الغبرة. العباد هذو نفضيهم كيما ننفضوا الغبرة، وعيشي حياتك صدقيني. كيما يقولوها ناس بكري، يقول لك سقسي المجرب، سقسي المجرب. يقول لك الدنيا هذه شوفي خالطنا، عشنا، لعبناها نية، لعبناها مهابل، لعبناها ما نفهموش، درنا كيما نقولوها الحلول كامل مع العباد، بصح ما سلكناش. لقينا الهضرات تتلاح فينا، هما يقرصوا، لقينا جنابنا زرق وحنايا لا خبر، لقينا كتافنا معمرين بالغبره وحنايا لا خبر. انفضي كتافك وانفضي جنابك ونوضي طيشي عليك العباد. شوفي في الدنيا هذه شوفي في الدنيا هذه وش تستقبلي. ما تستقبلي حتى واحد بخلاف خاوتك، ماليك، امك، باباك، خاوتك، راجلك، اولادك. ما تستقبلي في الدنيا حتى واحد، ما تقولي فلان ولا فلتانه. الدنيا هذه شوفي اللي يحبك غير لمصلحته، اللي يقعد معاك غير لمصلحته، اللي يجي يقول لك حاب نشيخ معاك عارفيه بلي راهو يجيب لك كيما نقولوها احنا في الهضرة والفتنة وتشعل النار وال politique، ويدي منك ويجيب ويبقى هذه هي، وتبقى المشاكل وتبقى الناس، والناس راهي تقعد حاسده العباد، راهي تقعد مهما يكون ما يطلوش واش كاين في القلوب، ما يطلوش واش راهو كاين لداخل، ما يطلوش، ما يقولوش هذيك فلانه بالك ما بيها، هذيك فلانه بالك ما كاين، يشوفوا غير من المنظر برا. حنايا surtout حنا صحاب النية، ليش تا مهمومين؟ ليش تا قلوبنا مصوفين، قلوبنا مبوردين؟ بصح والله ما نشكيو ما والو، في وجوه العباد نضحكوكش غير رانا عايشين. كي السلاطين، بصح في قلوبنا لداخل واحد ما يطلع علينا، بصح ماشي ما يحكموش واش كاين لداخل، يحكموك غير من برا. اكي كليتي، اكي شربتي، يعسولك الماكلة، يعسولك القفه، يعسولك كل شيء. كون يصيبوك surtout لا شافوك تحركتي ولا نجحتي ولا درتي مشروع في حياتك حابة تربحي به، رايحين يحسدوك. وكون يصيبوا يحبسوك، يديروا الفتنة بين الازواج، يديروا الفتنة بين المالي، يديروا الفتنة ما بين الناس، ويخليوك كيما نقولوها حنا شغل يشوهوا لك الصورة تاعك ويخليوك. بصح واش نقول لحبيبتي، النية هي كل شيء. صلي وادعي ربي، وربي هو اللي يفتح لك البيبان، وربي هو شوفي الطريق اللي كان ربي عاد مكتب لك فيها رايحة توصليها بيهم والله بلا بيهم رايحة توصليها. بصح ما كانش والله صدقوني يا البنات يا خياتي، ما كانش اللي رايحة تعيش كيما نقولوها حنايا كي تنحي العباد من حياتها راح تعيش متهنيه، ما عندها اللي يجيها، ما عندها اللي يروحها، ما عندها اللي يجيب لها الخبرات، ما عندها اللي يجي يشنف عليها ولا يقول لها قلتي ودرتي ونهار طنتي تدي وجيبي. والله صدقوني يا البنات غير ما كانش قد وحده تعيش في دارها وحدها، دير مشروع تعاون به روحها ولا راجلها، تقوم وليداتها، تصلي صلاتها، تبكر لقشها، تنفض دارها. والله صدقوني غير تعيشي احسن عيشه، غير تعيشي احسن عيشه. صدقوني اني قلت لكم والله غير تعيشي احسن عيشه، خير ما تكوني مجمعة مع العباد ونهار طول ما يديو ويجيبوا. وزيد فوق الشي هذا كي تجبدي روحك العباد والله ما يدريوك واش كاين واش ما كانش، واش يديروا المشاكل بينك ولا بين راجلك، واش يديروا مشاكل بينك ولا بين ولادك، وما يديروا حتى حاجة. تتهني منهم، ما تشوفيش وجههم وما يشوفوش وجهك، والله تتهني منهم. واش نقول لك يا حبيبتي، انا هنايا شوفوا والله درت صدقه لوليداتي، درت معروف مع الجو هذا ابرد الحال. راكم شفتوا يعني ام قايمة بدارها بوليداتها، والله غير شوفوا امشيو بالنية، صلي وربي هو اللي كاين. هنا واش البنات، هنايا كانت عندي هنايا والله غير البنات جارتي هنا كانت نافسه زيدت، وقلت علاه ما خرجت صدقه لوليداتي ومعروف ندير لها عشيوه كيما هكذا نفرحها فيها، وان شاء الله تدعي لنا دعوه الخير. هذاك ما كان. درت هنا شوية تاع شخشوخه فرحتها بها وفرحت بها وليداتي، وان شاء الله يا ربي الكريم يا الحنين تكون صدقه جارية ان شاء الله، وان شاء الله يبعد علينا البلاء ويبعد علينا الوباء، وينجح لنا اوليداتنا وينجح لنا زواجنا، وكما نقولوا في الدنيا هذه ويرزقنا بالدويره. الدويره هي كل شيء. انا واحدة من نفسي متمنيه الدار البنات صدقوني، غير حابة ندير الدار نستراح منها من كل شيء، من العباد، من كيما نقولوها احنا من الكبير للصغير. صدقوني والله راني متمنيه الدار، وان شاء الله ربي يفرجها ليا كي اليوم. وش نقول لكم خياتي، ديروا النية وصليوا، صليوا صلاة الزواج، ادعيوا لربي، صليوا بالركعتين كيما تحبي كيما قادرة، حطي سجادة وادعي ربي سبحانه، وسبحي اطلبي ربي في كل شيء وش متمنية، صحة، سكنة، ولاد، ذرية، عندك بعيد ان شاء الله ربي يرجعوا لك. المهم يا البنات هذا هو الروتين تاعنا تاع نهار اليوم، وان شاء الله يكون عجبكم، وما تنسوناش بال like وبالتعليق، وما بقى غير.